بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم فاكدة الرائل والراية وبحمدك أو سنادة وتبارك اسمك أو مبارك دينك وتعالى جدك أو جد شانك ولا إله غيرك أو نشهد لا عبادة فليستوفيستانا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونعورا سعلا سراتي سنتشبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. شروكم فنعمل اللقاء تبيع ودمع الحمد لله. صفتنا خاص الله لردي رب العالمين. جبال كده طول مخلوقات ده الرحمن الرحيم. بهذا مهربان ده نهاية رحم كون كده مالك يوم الدين. مالك دورج قيامت إياك نعبد خاصتنا عبادت قومنا وإياك نستعين أو خاص خطانا مدد وارمنا. اهدنا الصراط المستقيم أو خايا متلار برابر صراط الذين لا دهاء كسانو أنعمت عليهم كتاب آخر عليهم باغي باندي غير المغضوب عليهم أن لا دهاء كسانو تغذب كريشويدي عليهم باغي باندي غير والدوالين أن لا دغفران آمين يا الله دعاء قبل كري. سورة الإخلاص قل هو يا بيغمبرة هو الله أحد الله يوده الله الصمد الله الامتياز لم يلد ندد سبيدادي ولم يولد أو ندد سانا بداده ولم يكن له كفوا أحد أو نشتدد لراه السوق برابر. تكبير الله أكبر الله ريلويده نرقو تسبيح سبحان ربي العظيم. قادر السماوات ريلويده تسبيح سمع الله لمن حمده أو لله فاتحة سنة وعلى له يوما شريكا وله أخلصت حصي أن إيماني بربي مله يوما شريك وله حسبي أن إيماني بربي مله يوما شريك السلام عليك السلام دي فتابا أيها النبي نبي عليه السلام ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاتنا الله. السلام علينا السلام دي بمنبندي وعلى عباد الله الصالحين أفبندقان الله شريكان دي. أشهد أن لا إله إلا الله ورقم ذاتي بنشتري لا يقضي عبادة إلا الله ومقر يو الله دي. وأشهد أن محمدا أقوى ورقم ذاتي بشك محمد صلى الله عليه وسلم عبده وبندد الله ورسوله ورسول